اليوم غادي نشوفوا الجزء الثاني ديال الدرس ديال القدرة الكهربائية لا بويسونس إلكتريك. إذا قلنا بلي لا بويسونس إلكتريك إلي نوتي باغ بي، إذا الرمز ديالها هو بي واليونيتي ديالها هي الواط. Et on la calcule à partir de P égale à U fois I. Et on dit que la puissance électrique, c'est une grandeur physique de symbole P qui s'exprime ou là, qui exprime la performance de l'appareil électrique, c'est-à-dire l'éclairage, le chauffage, etc. هذا شفناه في الدرس الماضي. دابا غادي نشوفوا les caractéristiques nominales d'un appareil électrique. C'est quoi les caractéristiques nominales? Donc chaque appareil électrique, on trouve comme ça des indications sur la plaque signalétique. Donc ces indications, par exemple 220 volts, 240 volts, et bien ça c'est la tension électrique. 500 watts, donc ça c'est la puissance électrique. Et le hertz, parfois on observe, on trouve l'intensité électrique. Donc l'intensité avec l'unité d'IRA, les ampères. Donc c'est quoi les caractéristiques nominales? Tous les appareils électriques ont une plaque signalétique portent différentes indications appelées les caractéristiques nominales de l'appareil. إذا هاد المقادير اللي شفناها أنها مسجلة على هاد اللوحة الوصفية اللي كتسمى اللوحة الوصفية، يعني اون بلاك سينياليتيك، كتسمى لي كاركتيرستيك نومينال. إذا هادو كيتسموا المقادير ولا المميزات الاسمية. إذا المميزات الاسمية ولا الكاركتيرستيك نومينال هما اللي كيكونوا مكتوبين على اللوحة الوصفية ديال الجهاز. Caractéristique nominale de l'appareil. La tension nominale, c'est la tension d'utilisation qu'il faut appliquer aux bornes de l'appareil électrique pour qu'il fonctionne normalement. إذا شنو هو لا طونسيون نومينال؟ يعني التوتر الاسمي هو التوتر اللي خصنا نطبقوه على واحد الجهاز كهربائي باش يشتغل بواحد الصفة اللي هي عادية. إلا عطيناه واحد لا طونسيون اللي قل من لا طونسيون نومينال ما غاديش يشتغل بواحد الصفة عادية، غتكون القدرة ديالو اللي غادي يستهلكها تكون ضعيفة، وبالتالي الأداء ديالو غادي يكون ضعيف. إلا عطينا واحد لا طونسيون كبر من لا طونسيون نومينال غادي يكون عنده واحد الأداء اللي هو كبير، وبالتالي يمكن أنه يتلف هذا الجهاز هذا. L'intensité de courant nominale, donc, est l'intensité de courant qui peut traverser l'appareil pendant le fonctionnement normal. إذا فاش كيكون عندنا واحد الجهاز كيشتغل بواحد الكيفية عادية، داك التيار اللي كيمر فيه هو التيار الكهربائي الاسمي، le courant nominal. La puissance nominale يعني القدرة الاسمية est la puissance électrique consommée par l'appareil électrique lorsqu'il fonctionne normalement. إذا واحد الجهاز باش يشتغل عاديا ولا بواحد الصفة عادية خصو ياخذ واحد لا بويسونس نومينال ولا واحد لا بويسونس الكتريك كونسومي اللي خصها تكون بحال لا بويسونس نومينال ولا تقريبا كتساويها. مثلا الا خدينا مثلا واحد المصباح اللي كيشتغل بواحد 75 واط، دونك لا بويسونس دان لامب اللي هي 75 واط، وكنطبقوا عليه واحد التوتر اللي هو 220 فولت. الا اشتغل هذا الجهاز ب 220 فولت ولا ب 240 فولت ولا ب 230 فولت مثلا ولا ب 210 فولت، اذا هادو كاملين واحد القيم اللي هما قرابين لهاد القيمه ديالو اللي هي 220 فولت. اذا الا شغلنا هذا المصباح ب 200 بهاد التوترات اللي هي قريبه لهاد لا طونسيون ديالو اللي مكتوب عليه لا طونسيون نومينال، غادي تشتغل بواحد الصفه اللي هي عاديه نورمال، il fonctionne normalement. الا خدينا مثلا 100 فولت، واحد المولد كيعطينا واحد الجينيراتور اللي كيعطينا 100 فولت، واش هذا المصباح غادي يشتغل بواحد الاضاءه اللي هي مزيانه؟ بطبيعه الحال تكون الاضاءه ديالو ضعيفه. علاش؟ لان التوتر اللي كنعطيوه هو اقل من التوتر الاسمي ديالو اللي باش كيشتغل بواحد الكيفيه اللي هي عاديه. عطيناه 280 فولت مثلا ولا 300 فولت، هذه كبر من التوتر الاسمي ديالو اللي هو الطونسيون نومينال، وبالتالي ما غاديش يشتغل بواحد الصفه عاديه ولكن واحد الاضاءه اللي هي قويه جدا ويمكن ان يتلف هذا الجهاز. إذا هذا فيما يخص هاد شنو كتعني لنا هاد المميزات الاسمية les caractéristiques nominales. On remarque la puissance électrique totale consommée par une installation domestique est égale à la somme des puissances consommées par des appareils qui fonctionnent en même temps. Donc P total égale à P1 plus P2 plus P3 etc. Qu'est-ce que ça veut dire? يعني là عندنا واحد la maison اللي فيه plusieurs appareils électriques, par exemple 3 lampes. Par exemple فيه واحد فور
électrique. مثلا فيه واحد الريفريجيراتور مثلا هنا وحدة إذا هادوك 5 أباراي إلكتريك. هاد لي زاباراي مثلا هنا عندنا لي لومب عندهم 100 واط. هنا لو فوغ مثلا كيستهلك لنا 900 واط. هنا لو ريفريجيراتور مثلا 300 واط. إذا شنو هي لا بويسونس توتال كونسومي إلا شغلو هادو كاملين؟ لا بويسونس توتال غادي تكون هي 300 واط. هنا لاحظوا بأن عندنا غير ريفريجيراتور وحدة زائد ان فوغ لي هو 900 واط كيعطينا بليس هادو عندنا 3 لامب، يعني ما نديروش 100 ولكن نديرو 3 في 100، دونك 3 فوا 100 واط. إذا هنا غادي نحسبوها تعطينا لا بويسونس توتال كونسومي par ces 5 appareils électriques. Deuxième remarque, chaque installation domestique possède une puissance électrique maximale notée Pmax, telle que Pmax égale à U fois I max. إذا الانستالاسيون دوميستيك كنعنيو بها التركيب المنزلي. إذا أي تركيب منزلي كيحتوي على ولا كيكون عنده واحد لا بويسونس إلكتريك ماكسيمال. داك لا بويسونس إلكتريك ماكسيمال إلى كالكولي باغ سيت فورميل، يعني واحد القدرة اللي هي قصوية اللي ما خصناش نتعداوها. بي ماكس كتساوي لنا يو فوا اي ماكس. هاد يو هي لا طونسيون افيكاس. Donc U c'est la tension efficace de la maison. Donc c'est ce vent de 120 volts. Et dans les maisons كنشوفوا دائما بأن التوتر اللي كيكون عندنا هو 220 volts. Et max c'est l'intensité maximale, elle est marquée sur le disjoncteur. إذا داك لو ديجونكتور داك الفاصل كيكون فيه واحد لانتونسيتي ماكسيمال اللي كيديرها لنا داك الوكالة ديال توزيع الكهرباء. إذا مثلا إلا كان عندنا واحد إي ماكس بالنسبة لواحد المنزل هي 15 أمبير، وداك المنزل كيشتغل مثلا 220 فولت. إذا بي ماكس ديالو اللي غادي يخدم ولا اللي مخصناش نتعداوها هي 220 في 15. إذا فاش غادي نحسبوها تعطينا بالواط بطبيعة الحال، علاش؟ لأن عندنا لا بويسونس. La troisième remarque, dans le cas où la puissance électrique consommée, P total, dépasse la puissance maximale Pmax, le disjoncteur coupe automatiquement le courant de la maison afin d'assurer la sécurité de l'installation et éviter un incendie. إذا باش يمكن مثلا إلا كان عندنا داك لا بويسونس إلكتريك كونسومي اللي قلنا هي بي توتال، إلا تعدات لنا بي ماكس، إلا كانت كبر من بي ماكس، شنو كيوقع؟ داك لو ديجونكتور كيقطع لنا التيار الكهربائي، الكوب اوتوماتيكمون يعني لا إراديا تلقائيا de la maison afin d'assurer la sécurité de l'installation. إذا باش نحافظوا على داك l'installation électrique ديالنا وباش نتجنبوا كذلك نتجنبوا حريق. دونك حنا سالينا دابا لو كور ديالنا ديال لا بويسونس إلكتريك، غنشوفوا واحد ليكزercice d'application pour fixer les idées. Donc nous considérons une maison à tension efficace d'une valeur U égale à 220. Cette maison contient les appareils électriques suivants. يعني واحد المنزل اللي التوتر الفعال ديالو هو 220 فولت وكيحتوي على مجموعة من الأجهزة الكهربائية هي كالتالي: un télévision de puissance PA égale à 150 watts، واحد التلفاز اللي لا بويسونس ديالو هي 150 واط. 5 lampes chacune porte les indications 220 volts P2 égale à 75 watts. four micro-ondes، يعني واحد الفرن ميكرو-اوند اللي هو دو بويسونس P3 1,3 كيلووات، P3 كتساوي لنا 1,3 كيلووات. ريفريجيراتور يعني واحد الثلاجة اللي عندها لا بويسونس 180 watts. Les questions: quelles sont les significations des indications portées par chaque lampe؟ يعني هاد لي زانديكاسيون شنو كيعني منا؟ إذا حنا عاد شفنا شنو كيعني منا هاد. calculer l'intensité de courant qui traverse le four. هاد لو فور اللي عنده لو بويسونس اللي هي 1,3 كيلووات، شحال هو شدة التيار اللي كيمرر فيه. calculer la résistance du four. إذا نحسبوا la résistance du four المقاومة ديالو بطريقتين مختلفتين avec deux méthodes. calculer la puissance totale consommée lors de fonctionnement de tous ces appareils. إذا إلا شغلنا هاد لي زاباراي كاملين
شحال تكون la puissance totale. La cinquième question, est-ce que le disjoncteur coupe le courant électrique lorsque ces appareils fonctionnent en même temps? واش هاد le disjoncteur غادي يقطع لنا شي قطع التيار غادي يقطع لنا عفوا التيار الكهربائي lorsque ces appareils fonctionnent en même temps يعني فاش غادي يشتغلوا في نفس التوقيت avec Imax est égal à 10 ampères et la valeur enregistrée sur le disjoncteur. إذا قلنا هاد Imax كتكون على الفاصل على لو disjoncteur هي هنا محددة في 10 أمبير. إذا حاولوا تجاوبوا على هذا التمرين التطبيقي ووقفوا الفيديو من بعد عاد تشوفوا التصحيح ديال التمرين. La première question, quelles sont les significations des indications portées par chaque lampe? Donc, les indications de 200 volts et 75 watts. Donc, ça c'est la tension nominale et ça c'est la puissance nominale. Donc, 200 volts et la tension nominale. 75 watts, c'est la puissance électrique nominale. La deuxième question, calculer l'intensité de courant qui traverse le four. إذا هاد الفور هذا عطاونا لا بويسونس ديالو اللي هي 1.3 كيلووات وعطينا كذلك بالنسبة لهاد لا ميزون لا طونسيون إلكتريك إفيكاس سي 220 فولت. إذا باش يمكن لينا نحسبو حنا كنعرفو واحد العلاقة اللي كتجمع لنا ما بين لا بويسونس و لا طونسيون و لانتونسيتي دو كورون اللي هي بي إيكال أو فوا إي. هاد العلاقة هادي غادي نستعملوها. إذا دابا شنو نطلبو منا نحسبو إي. دونك إي إيكال بي سور أو. إذا كيف ما شفنا في الدرس بي شنو عطاونا بي كتساوي لنا عطاونا بي كتساوي 1000 ولا 1.3 كيلووات و أو عطاونا هي 220 فولت. بطبيعة الحال هادي ما غاديش نخليوها بالكيلووات خصنا نرجعوها للواط عاد باش يمكننا نستعملو هاد العلاقة. دونك pour transformer 1.3 كيلووات en watt il faut multiplier par 1000. إذا باش كنضربو في 1000 باش نحولوها هي 1300 واط. إذا 1300 واط على 220 فولت. إذا إلا حسبنا هادي غادي نلقاوها كتساوي لنا 5.9 أمبير. دونك l'intensité de courant qui traverse le four, donc l'intensité de courant c'est égale à 5.9 ampères. La troisième question, calculer la résistance du four avec deux méthodes. إذا غادي نحسبوا لا ريزيستانس اللي هي المقاومة ديال هاد لو فوق بجوج ديال الطرق. بالنسبة حنايا الطريقة الأولى غادي نستعملو لا لوا دوم. لا لوا دوم كيف ما شفنا من قبل U إيكال R فوا I. ياك حنا طلبوا منا نحسبو R عندنا U وعندنا I. إذا R هي U على I. U هي 220 فولت إذا كيف ما عطاوناها و I هي اللي حسبناها دابا هي 5.9 أمبير. إلا حسبنا هادي غادي نلقاو 37 فاصلة نظن 28 نعم 28 إذا 37.28 أوم. إذا هادي الطريقة الأولى باش حسبناها. الطريقة الثانية غادي نستعملو العلاقة اللي شفنا في الدرس اللي هي لا بويسونس إلكتريك مع لا ريزيستونس و لانتونسيتي دو كورون اللي هي R فوا إي أو كاري. إذا دائما حنا طلبوا منا نحسبو R غادي نمشيو للعلاقة اللي فيها R. إذا انطلاقا من هاد العلاقة شنو غادي نقولو R شنو هي بي على إي مربع إي أو كاري لأن هاد إي كاينة فوا هنا غادي تولي ديفيزي. دونك بي ديفيزي باغ إي أو كاري عندنا بي هي 1300 وعندنا إي هي 5.9 أمبير ولكن خصنا نديرو لها المربع لأن هنا قالو لنا أو كاري. إذا R إيكالا 1300 sur 5.9 أو كاري. إلا حسبنا هادي غادي نلقاو كتعطينا 37.34 أوم. إذا هادي الطريقة الثانية. كنلاحظو بأن هنا 37 فاصلة تقريبا فاصلة 3 وهنا 37.3. إذا هاد المقاومة هي نفسها هاد المقاومة الكهربائية فقط هنا كاين بالنسبة للحساب كيكون عندنا بعض الارتيابات. Quatrième question, calculer la puissance totale consommée lors de le fonctionnement de tous ces appareils. إذا إلا استعملنا هاد لي زاباراي كاملين شنو هي لا بويسونس إلكتريك توتال. إذا قلنا كنجمعو هاداك لي بويسونس هادوك كاملين. دونك لا بويسونس توتال est égal. هنايا عطاونا لي زانديكاسيون عطاونا P1 عطاونا P2 عطاونا P3 عطاونا P4. لكن هاد P2 ما غاديش نستعملو غير P2 ولكن راه كاين 5 ديال لي لومب دونك 5. إذا P2 غادي نضربوها في 5
Donc P1 plus 5 fois P2 plus P3 plus P4. كل وحدة عطاونا شحال كتساوي. بالنسبة لا بويسونس 1 عطاونا 150 واط. لا بويسونس 2 عطاونا 75. دونك هي 5. دونك بلس 5 فوا 75 بلس P3 عطاونا هي 1,3 كيلووات اللي هي 1300 بلس 180 اللي هي P4 180. إذا إلا حسبنا هادشي كامل غادي نلقاو كيساوي لنا 2005 واط. دونك P total égale à 2005 watts. هذه هي la puissance totale consommée par ces appareils électriques. Est-ce que le disjoncteur coupe le courant électrique lorsque ces appareils fonctionnent en même temps avec Emax égale à 10 ampères؟ إذا حنا بطبيعة الحال غادي نستعملو هاد العلاقة عاوتاني ديال Pmax وغادي نقارنوها مع P total. إذا باش نعرفو واش غادي ينقطع ولا لا إذا خصنا نقارنو هادو بجوج. دونك Pmax حنا كنعرفو كتساوي لنا U فوا Emax. عطاونا U دائما هي 220 فولت. Emax اللي مكتوبة على داك الديجانكتور هي دي أمبير. إذا Pmax اللي هي Umax فوا Emax اللي هي 220 فوا 10 اللي هي 200 ولا 2200 واط. إذا عطاتنا 2200 واط. P total حسبناها قبيلة عطاتنا 2005 واط. إذا شكون اللي كبر Pmax ولا P total؟ بطبيعة الحال هنا Pmax est supérieur à P total. Donc, puisque Pmax est supérieur à P total, donc le disjoncteur ne se coupe pas le courant électrique. Non. Donc, est-ce que l'intensité électrique va se couper? On calcule Pmax, on trouve 2200 watts. On remarque que Pmax est supérieur à P total, et P total est اللي حسبناها قبيلة 200 ولا 2005. Donc le disjoncteur ne coupe pas le courant électrique. إذا هذا la deuxième partie ديال هذا لو كور اللي هو la puissance électrique. نتمنى أن كل شيء يكون مفهوم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.